عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ اليوم جبت لكم طريقة تطلعون الرمز الانترنت وتغيير اسم الانترنت. ندخل على هذا الانترنت، نكتب انترنت، نضغط عليه، تروحون هنا على البحث، تكتبون 192 نقطة. هاي النقطة تشوفونها، هاي النقطة، نقطة 168.0 نقطة، لا، 0.1. تصير بحث، راح يطلع لكم هاي الواجهة. تقربونها هيج، بعد ما قربتوها تضغطون على أول واحد، هذا الأول، تكتبون كلمة admin بالإنجليزي، هاي admin. كتبتوا هاي الكلمة، تعيدوها مرة الأخ هنايا admin، هم admin، نفس هاي الكلمة، تضغطون على هاي، بعد راح يطلع لكم على هاي، تقربونها، تروحون على هذا الخيار هذا، تضغطون عليه. بعد ما ضغطتوا عليه راح يطلع لكم هذا الاسم مالت الشبكة، هذا أول واحد. تريدون تغيرونه، تضغطون عليه، تدوسون هاي تمسحونه، تكتبون أي اسم يعجبكم، مثلا هيج، تضغطون على كلمة ذهاب، بس أنا ما أريد أغيره، وهذا قبل يتغير. إذا تريدون تطلعون كلمة سر، تضغطون على ثاني وحدة. بعد ما ضغطتوا على ثاني وحدة، هنايا مكتوب كلمة password، وهذا الرقم ال password مالتي مالت الشبكة الواي فاي هذا. وإذا تريدون تغيرين هم نفس الشي، تمسحونه منه، تكتبون أي هيج، مثلا هذا، تدوسون على كلمة ذهاب، بس أنا ما أريد أغيره. يلا bye شباب، وأرجو منكم like والاشتراك بالقناة.